متابعينا الكرام، اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد، اقتراح جديد، همزه جديده. كما عودتكم دائما، الهمزة ديال هاد la vidéo spéciale. جمعت لكم واحد التشكيلة ديال القفيطنات مطرزين ومنبتين بالعقيق على حقهم وطريقهم، بالاخر ما كاين في الكريب، اللي هو كريب ديال الصقلي، بثمن خيالي، تخفيض يعني خرافي جدا، فقط غير ب 220 درهم. عزلي واختاري اي قفطان من هادو اللي كتشاهدي على الشاشه، ما عليك الا تسكريني اللون اللي بغيتي في الموديل اللي عجبك وتبعتيه عبر الواتساب على الرقم اللي كيظهر على الشاشه. les tailles من L حتى ل 3 XL. كنتمنى لكم حظوظ اوفر بانكم تلقاو داكشي اللي بغيتو والموديل اللي عجبكم واللون اللي تشهيتو. ما تنسوش، اذا كان كيعجبكم المحتوى ديالنا، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما جديد. راه دائما كنزل هميزات غزالين بزاف وب qualité مزيانه وبثمن مناسب جدا. هاد التخفيض هذا profitوه البنات، راه تخفيض خرافي. راه الثمن هذا راه ما تلقاوش في شي بلاصه. اشنا هي 205 220 درهم تحصلي على قفطان ديال الصقلي كريب مزيان، bleu، الوان زوينه، بخدمة غزاله، les tailles كما قلت لكم من L حتى ل 3 XL. سارعوا على البنات، الكمية راها جد محدوده. كنشكركم بزاف على المتابعه. كان هذا هو الاقتراح ديالي ديال هاد la vidéo، كنتمنى ينال اعجابكم. كنشكركم بزاف على المتابعه. كنشكر الناس اللي انضموا الجداد للقناه، شكرا لكم بزاف بزاف. كنتمنى انكم تدعموني ب les commentaires ايضا وتفاعلوا معايا باش يوصل الفيديوهات ديالي توصل لاكبر عدد ممكن ديال الناس. شكرا مرة اخرى على المتابعة ديالكم. الى اللقاء.